اللهم اجعل نفسي نفسا طيبة مطمئنة طائعة لك تؤمن بلقائك وترضى بقضائك. اللهم أرح البال وسهل الحال. اللهم يا علي يا متعال ويا عالما بحالي وأحوالي، أرسل مفاتيحك وحل أقفالي، وارزقني برزق واسع يا من لا يغيب عني ولا ينساني. اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي، وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي، إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. يا رب سخر لأحبتي من حظوظ الدنيا ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر.